السلام عليكم متابعي قناة مسيو. في هذه الحلقة سنكمل طريقة تركيب الروت لجهاز أماي A1 بسهولة. فاصل قصير ونواصل. مش نغلق الهاتف. وبعد ندخل الوضع ريكوفري مود عن طريق الضغط على زر رفع الصوت بعد زر التشغيل. ننتظر ان تفتح واجهة ريكوفري مود. وبعد نضغط على انستال ونختار ملف الروت، وبعد نعمل سوايب ونستناه لين يكمل. وتوا نضغط على وايب كاش، نعمل سوايب ونستناه لين يكمل. بعد نضغط على ريبوت، نستناه الهاتف لين يفتح. وتوا كما تشوفوا تم فتح الهاتف. ننتظر قليلا لأن تظهر أيقونة
الروت. كما تشوفوا ظهرت قناة الروت مش ندخلوا لها، وكما تشوفوا عملية الروت نجحت. حتى نكونوا كملنا الفيديو. إلى اللقاء.